ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى ان شاء الله كده جايه لكم فيديو جديد. اول حاجه كده عايزه اعمل شويه حاجات قبل دخول رمضان. اول حاجه كده بنحب نستخدم الطحينه، فقلت اعمل بقى طحينه. وجبت جزر اخلله لرمضان، لدخول رمضان. ودمست فول. وعملت ايه تاني؟ مش عارفه عملت ايه تاني، فالمهم يعني. فهم بقى هنا كده السمسم كده، جبت ربع كيلو سمسم، عملت نصه. حمصته كده في حاجه تيفال زي ما انتم شايفين. واسيبه بقى يبرد خالص، ممكن تحمصيه التحميصه اللي انت عاوزاه، بس اهم حاجه بس يخرج الرطوبه اللي فيه. زي ما انتوا بقى شايفين كده، جبت المطحنه اللي هي بتاعه التوابل دي او البن او اي حاجه. وطحنته فيها كده زي ما انتوا شايفين. اهم حاجه تطحنيه قوي قوي قوي. وبعد كده بقى تجيبي كوبايه زيت. طبعا انا عملت تمن كيلو تمن من الطحين، حط عليها كوبايه ونص زيت. زي ما انت شايفه كده. رجعت بقى ضربتها تاني لما لقيت لسه فيها كتل، رجعتها تاني وضربتها تاني في الخلاط. عشان تبقى ايه، قوامها كده ايه، حلو كده. لان الطحينه بقت غاليه قوي، انا جايبه الربع كيلو. الربع كيلو طحينه الكيلو 160. فانا ايه، وحتى السمسم برضه ب160. فهم بقى كده، وعملت بقى تاني بقى دمست الفول، جبت الفواله كده. وحطيت بقى فيها الفول وسخنت كاتل الميه. طبعا الفول ده هخزنه، فمش محتاجه ان انا نحط له اي اضافات، ولا حطيت طماطم ولا جزر ولا اي حاجه. لو الفول الوقت اللي احنا بناكله كده، فبنحط فيه الحاجات دي. بس يجي منه هخزنه لسه رمضان، فعايزه ايه يفضل يبقى زي ما هو كده. زي ما انتوا شايفين كده، حطيت له الميه المغليه. وبعد كده لما بيستوي بقى خالص، بقوم راح حاطه نص ليمونه. ويغلي بيها وخلاص. زي ما انتوا بقى شايفين كده، كنت بهرسه قدامكم كان استوى خالص. وده الفول كده وجهزته. بعد كده بقى اعبيه في اكياس. بس اهم حاجه افرغ الهواء منها. واحطه في الفريزر. او تحطيه في علب زي ما انت عاوزه. زي ما انتوا بقى شايفين كده، جبت طبعا كيلو ونص جزر او اكتر من كيلو ونص. ابدا بقى اقطعه تقطيعه بتاعت زي ما انتوا عارفين بقى كده، اللي هي التقطيعه بتاعت الدكان دي بتاعت المحلات. عشان يبقى شكله حلو كده في رمضان. وان شاء الله برضو هجيب كيلو خيار او كيلو ونص، الخيار غالي شويه. ممكن اجيب 2 كيلو يعني واخلي لهم برضو، بس ده قبل دخول رمضان بقى شويه. هما زي ما انتوا شايفين كده، بقى اقسم الجزرية نصين واقطعها كده بالقطاعه. ممكن لو هي كبيره تقطعيها بقى ايه، تقسميها 3 مرات. بحيث تقطع معاكي بسرعه زي ما انتوا بقى شايفين كده. ببدا بقى إيه اقطعه كله، غسلته الاول وبعد كده بشيل اللي هي الحته اللي ورا دي. واقطعه زي ما انتوا بقى شايفين كده. دي كانت كميه الجزر اللي انا عملتها. هبدا بقى اجيب ايه، هحط ايه عليه ملح. نجيب بقى ايه كوبايه ملح كبيره او كوبايه ونص ملح. واحط عليها حبه البركه. واحط عليها ورق لورا. لو عايزه تحطي توابل او اي حاجه ممكن تحطي، بس انا بفضل ورق اللورا، ما بيديهاش لون ولا اي حاجه. زي ما انتوا شايفين كده، جبت كوبايه ملح كبيره. وعليها ورق لورا وعليها حبة البركة. يبقى زي بتاع المحلات بالظبط. جربوها هيعجبكم. حط بقى الجزر كده وعليه الملح وسيبيه كده بقى يوم. ساعتين زي ما تحبي اللي انت عاوزاه. فهم ان اليوم ده ما سبتوش الا ساعتين اتنين الصراحة عشان الولاد. زي ما انتوا شايفين بقى كده، ببدأ بقى احطه في البرطمان بتاعه. ده كان برطمان ازاز بقى كده جبته. وببدأ بقى احط المية بتاعته واكمله بقى مية واسيبه بقى كده مع نفسه، بس افضلي كبسي فيه كبسي فيه. بحيث ما تدخلوش هوا خالص يعني، بشوفي. هو كان عاوز كمان تفضلي تحطي فيه. فهم زي ما انتوا بقى شايفين كده. وابدا بقى ايه احط له بقى ازود له الميه بتاعته. بس اهم حاجه بقى ايه، مش عايزينه يدخل الهوا، مش هنعمل البرطمان الغطا كده. هتجيبي كيس وتقفليه بالكيس قوي وبعد كده تعملي الغطا. انا الغطا بتاعه كان مكسور فانا عملته بكيس بس. جبت بقى الكيس كده، بدات اربطه جامد، عايزه افرغ الهوا منه. ما يدخلوش هوا خالص. فكنت بشوف انها قافله يعني هنعملها بالظبط. زي ما انتوا بقى شايفين كده. وغطيه كمان بقى بالغطا بتاعه. واسيبه بقى ايه كده مع نفسه، حطيته بقى على الرخامه كده وسبته بقى. هم بقى ايه، رايكم؟